أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما. سبحان الله، ما شاء الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. ما شاء الله، سبحان الله. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على كتابا موقوتا. الله، سبحان الله، ما شاء الله. ولا تهنوا في ابتغاء القوم تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون. إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون. وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. इस वीडियो के लिए तावन किया है तकमीली तेल बीना मालीगांव, GS हर्बल यूनानी अकोला, अल्खदम टूर्स एंड ट्रैवल्स इंडिया, मर्दाना आयुर्वेदिक जलगांव और रोशन यूनानी दवाखाना के थल, चूको स्टार औरंगाबाद। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें।